بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بأسمى آيات الحب والود والإخلاص بالنيابة عن نفسي وبالأصالة عن زملائي في مجلس إدارة جروب أعلام مصرية، المهندس مصطفى السيد، المهندس حلمي دراس، الحاج علي الهواري، الدكتورة سوزي سليمان، الأستاذ حسام حافظ. بنرحب بيكم جميعا ونشكركم جميعا على الحضور. بنرحب بمعالي وزيرة الهجرة ومعالي وزير القوى العاملة وبالسادة الأفاضل النواب وبالسادة الإعلاميين وبالسادة الحضور من رموز الجالية في كل دول الخليج. ونرحب بضيفنا الكبير اليوم الدكتور خالد عبد اللطيف الدكتور. الدكتور خالد يشرفني انه يكون موجود معايا في الحوار، ان احنا يعني نستقبل اقتراحاتكم بصفته خريج سياسة وعلوم سياسية. الدكتور خالد اعلامي كبير كلنا عارفينه طبعا، ويشرفنا طبعا وجوده معانا اليوم بحكم وجوده في مصر وبحكم خبرته الإعلامية الكبيرة. استاذ جمال، استاذ علي، استاذ حلمي، انا تحت امركم ومش هكررها تاني لانه ده خلاص بقى واجب عليا، لانه خلاص احنا بقينا يعني الهدف واحد. وانا قلت ان خلاص يعني الكلام اللي قلناه قبل كده مش هعيده والله تاني، لانه انتوا تستحقوا اكتر من كده. يعني انتوا الناس بتخدموا، انتوا نفسكم بتخدموا المصريين في الخارج. فيعني انا ان شاء الله اكون زيكم والهدف واحد ان شاء الله، وهدفنا كلنا ان احنا نخدم مصر في كل مكان سواء في الداخل او في الخارج، وربنا يعيننا والله المستعان. استاذ انور عصفور معانا، اتفضل يا استاذ انور. انت حضرتك طلبت مداخله قبل ما نبدا الاقتراحات، تلقي الاقتراحات من الزملاء. اتفضل يا استاذ انور. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واسعد الله مساءكم جميعا. طبعا الاجتماع اليوم كان على اساس يخص محورين اثنين. المحور الاولاني اللي هو موعد المؤتمر ومين اللي هيحضر، والمحور الثاني بخصوص الكيان. وطبعا احنا المحور الاولاني يعتبر انتهينا منه بموضوع الاستبيان اللي تم، هيوفر علينا مجهود كبير، وطبعا الاغلب هيكون في شهر 7. ده مجرد رايي انا يعني، والاستبيان بقى هو اللي يحدد ان شاء الله تعالى، على اساس الناس في الفتره دي بتبقى في اجازات واللي ظروفه تسمح هيحضر بناء عن التنسيق. بالنسبه للكيان، لو احنا حبينا نعمل كيان على مستوى الخليج انا اعتبره كيان محلي، وده مش هيدي النتيجه اللي احنا عاوزينها. وعشان نعمل كيان كبير على مستوى العالم ده متطلب مننا طبعا مجهود كبير جدا، مجهود اتصالات بالناس، سفريات. فانا كنت يمكن اعلنتها قبل كده وقلتها وهقولها مره ثانيه، واحنا موجود معانا المهندس حمدي الغباشي. انا تواصلت معاه يمكن من سنه، ما فيش تواصل كتير بيني وبينه، فيعني ترشيح للنقابه بتاعته لا ليش فيها لا مصلحه ولا ناقه ولا جبل، ولكن انا شايف الراجل تعب عليها، المهندس حمدي مع احترامي له تعب عليها وسافر وعمل منشورات لها، وعمل ارضيه كويسه في جميع دول العالم تقريبا، وعمل برضه ارضيه مع الساده الوزراء في مصر والساده المسؤولين. لذلك وانتوا تقريبا الاخوه الافاضل كانوا قبل كده قفلوا الجروب وعملوا اجتماع مع المهندس حمدي وقعدوا استفاضوا معاه. يمكن انا ما عنديش خلفيه باللي تم، لكن انا مجرد برضه وجهه نظر ان احنا نقدر نتعاون مع المهندس حمدي ونستغل النقابه بتاعته. يعني كلمه نستغل يمكن قد تكون مش محبذه، لكن انا بقول نقدر نستفيد منها ونتعاون معاه ونبدا ننمي معاه ونساعده ونقف كلنا على النقابه ونساعدها، وان شاء الله يكون فيها الخير والبركه على مستوى العالم. وجزاكم الله خير. اخي الفاضل الاستاذ انور عصفور، كلامك صحيح، ولكن احنا مش عايزين نصوت دلوقتي، احنا هنصوت بعدين، النتائج هتبقى بعدين يا فندم. يعني دلوقتي الاستمارة موجودة عند حضرتك، انت حضرتك هتعمل عليها، هتدوس عليها، هتظهر عندك، هتسجل كل اقتراحاتك، وبعد كده احنا بناخد النتائج يا فندم. انا متفاهم جدا وجهة نظر حضرتك وشاكر اهتمامك يا ابو محمد. اهلا وسهلا بوجود المهندس الكبير المهندس حمدي الغباشي،
اهلا وسهلا بيك يا باشمهندس حمدي. آه، يعني احنا طبعا في يعني جزء كبير ان شاء الله اليوم لحضرتك تتكلم فيه برضو للاخوة الزملاء عن نقابة المصريين بالخارج. ان شاء الله يا فندم هيكون في مساحة كويسة جدا لحضرتك. لكن خلينا بس نبدأ الاول باقتراحات السادة الافاضل الزملاء، واتمنى يعني مشاركة معالي الوزير او مشاركة معالي وزيرة الهجرة ومعالي وزير القوى العاملة، واتمنى مشاركة السادة النواب معانا. يا ريت يكون يكون يعني الحوار يعني لكل الحضور ولكل الزملاء بالجروب ان شاء الله. السلام عليكم، تحياتي الإخوة الحضور. بخصوص إنشاء الكيان، أنا أرحب طبعا بإنشاء كيان يمثل العاملين بالخارج. وطبعا مشكلة الإطار القانوني للكيان دي مشكلة وزارة الهجرة ووزارة الخارجية. هم عندهم شؤون قانونية وعندهم ناس متخصصين، ولكن النواة موجودة، إن في ناس موجودة ومد إيديها ليكم تساعدكم. موضوع النقابة طبعا بأيده بكل قوة، لأن هو العمل الوحيد اللي ظاهر وفي إطار قانوني، وإذا كان في اعتراض عليه من أي جهة لابد إن تخاطبنا رسمي إيه أوجه الاعتراض، عشان احنا نرد عليها برضو رسمي ونقول لهم إن احنا نقدر نحل المشكلة دي، وعايزينكم تقفوا جنبنا في المشكلة دي عشان الناس تستفيد. لأن معظم العاملين هنا مش موظفين، ومعظمهم مش هيرجع مصر يلاقي وظيفة. فإيه الغطاء اللي هنعمله للناس المغتربة اللي هي بتساهم في اقتصاد بلدها طول ما هي بره، ولما بترجع وتعرض لأي ظرف ايه اللي بيحصل؟ بيكون النتيجة صفر. فطبعا موضوع النقابة ده مهم جدا جدا جدا، ومش بنناقشه ككيان يتوافق عليه وما يتوافقش عليه من الدولة المضيفة. مصر لديها القوة يا جماعة ولديها القدرة كدولة انها تخاطب الدول الموجودة على اراضيها قنصليات وسفارات، لان ده قانون داخلي ولا يخالف انظمة الدولة. اوعى تكونوا مفكرين ان ممنوع الكيانات، لا لا لا. الامم المتحدة بتضمن، مجلس الامن بيضمن، منظمة حقوق الانسان بتضمن، كل الكيانات، ولكن تكون في اطار قانوني وبنظام معروف، وما يكونش فيها تدخل في شؤون الدول المضيفة، وتكون بتحترم قانون الدول المضيفة. طبعا احنا بنحترم قانون الدولة بدليل ان احنا موجودين على ارضها، واحنا ما نقدرش نخالفه، ولو خالفناها نمشي. فطبعا احنا بنلتزم بقوانين الدولة اللي احنا مقيمين على ارضها في اي دولة في دول العالم. ولكن لما بنشتغل في اطار، نشتغل في اطار لخدمة الناس، سواء الدولة المضيفة او خدمة بلدنا مصر، لان لازم يكون وضعنا القانوني واضح وصريح، وما يكونش فيه كم المشاكل اللي موجودة دي، وما يكونش وضعنا سيء جدا للدرجات دي. الجالية المصرية في اماكن كتير يا جماعة ينتهك حقوقها، وعندها مشاكل كتير وبتعاني مشاكل كتير، لان لقلة الممثلين في القنصليات، وجانب المساعدات طبعا ضعيف جدا، وكل واحد له عمله بيلتزم بيه. يقول لك انا بعمل وثائق، انا بصدر ومش عارف ايه، انا بطلع لك بطاقه، ولكن هو بيدور يحل مشكله الناس اللي موجوده. طبعا صعب عليه لان العدد كبير جدا. على سبيل المثال في السعوديه العدد يتجاوز 2 مليون يا جماعه، فلما يكون في 100 واحد بيحلوا حتى مش هيكفي. السفاره ما فيهاش 100 واحد، السفاره فيها 5 6، والقنصليه في جده فيها 5 6، يعني مش هيلحقوا على حاجه. ولكن بفضل الله كجاليات احنا بنحاول نحل وبنحاول نساهم بما لدينا وعلاقاتنا ومجهودنا الشخصي وفهمنا للقانون، وبنحاول نساعد الناس، ولكن ما بنغطيش. وده طبعا بيأثر على الكلام لما الناس بتسمع حلقة بتتذاع يقول لك انتوا حليتوا ايه وعملتوا ايه وايه مساهماتكم والناس ومش الناس. فطبعا عايزين الحاجات دي كلها تبقى واضحة. وطبعا وجود السيدة وزيرة الهجرة موجودة، وسعادة الوزير معالي الوزير وزير القوى العامة، هم دول المختصين بالحتة دي مع سعادة وزير خارجية. وشكرا ليكم جميعا. شكرا لمعالي المستشار محمد عبد العليم على التوضيح. والآن في انتظار الأستاذ الفاضل الأستاذ عمرو من جدة. اتفضل يا أستاذ عمرو. السلام عليكم، مساء الخير على الجميع. تحياتي لمعالي الوزيرة وزيرة الهجرة، تحياتي لسعادة الأستاذ جمال الشرباجي. حضرتك يعني بخصوص الكيان، أنا طبعا يعني أتمنى أن يكون في كيان مركزي، يعني كيان مركزي
يضم منطقة كاملة، منطقة الخليج، وكذلك باقي المناطق، يعني كل منطقة في العالم حسب التوزيع الجغرافي، حسب الكثافات السكانية وتواجدنا احنا في كجاليات حول العالم. مثلا منطقة شرق آسيا، منطقة غرب آسيا، منطقة أستراليا، كندا، أمريكا، أو أمريكا وكندا مع بعض الاثنين في كيان واحد، وهكذا. احنا بنتكلم عن منطقتنا هنا في الخليج، يعني دول الخليج العربي والعراق والأردن واليمن، هم هيكون في كيان واحد مثلا. ويكون يعني انا مش عارف يعني هل ينفع، هل يجوز ان احنا نضم يعني خبرات السابقة زي مثلا خبرات النقابة العامة والاتحاد العام، يعني بدل برضو ما نعمل كيانات جديدة، او يكون في خليط بين الخبرات وبعضها. ما هو احنا مش كل ما نطلع نقوم عاملين كيان جديد. طب والكيانات اللي شغالة ديت او انها شغالة بآلية معينة، ليه ما يتمش دعمها وتشتغل من خلال آلية موحدة تابعة للدولة؟ وفي جزء برضو مهم، سواء كان الكيانات دي اللي هتتعمل هي جديدة او استكمالا للكيانات اللي تم انشائها من قبل يعني. فاحنا محتاجين الكيانات دي تكون مدعومة من الدولة ومعترف بها خارج جمهورية مصر العربية، يعني يكون في دولة الكويت او دولة السعودية فرع، ويكون الكيانات ديت يعني معترف بيها داخل الدول دي، يعني الحكومات الأجنبية تعترف بيها وبس. يعني ده المطلوب فيما يخص الكيان. شكرا للأستاذ الفاضل أستاذ عمرو من جدة. شكرا على اقتراحك، وإن شاء الله بوعدك إن احنا كلنا وإنت أولنا هنجمع الاقتراحات دي كلها، وإن شاء الله نطلع منها بنتيجة إن شاء الله مرضية للجميع بإذن الله. شكرا ليك يا أستاذ عمرو. الإخوة الأفاضل، مع بداية إن شاء الله أول فقرة لينا في حوار اليوم إن شاء الله، احنا في دلوقتي نموذج استبيان لآراء حضراتكم موجود عن موعد المؤتمر اللي دعت ليه معالي وزيرة الهجرة، هيكون في شهر 5 أو في شهر 7. كل واحد هيظهر عنده الاستبيان، هيقدر يدوس عليه ويسجل اقتراحاته اللي كان عايز شهر 5 أو شهر 7. وفي نفس الوقت هيسجل موضوع انه بيرغب في انه يكون كيان واحد او كيانين او 3 او اكتر. فدي طبعا يعني ده اللي طلباته معالي الوزيرة، ان يكون في حوار مجتمعي، بمعنى الحوار المجتمعي بمعنى انه احنا يكون لينا كلنا اراء. بعض الزملاء قالوا لي انه الدولة ضد الكيان الواحد، وبعض الزملاء بيقولوا لا احنا مع الكيان الواحد، وانا شخصيا بقول لا احنا مع كيان مركزي. بمعنى ايه؟ الكيان المركزي اللي هو نقول ان احنا مثلا كيان عن دول الخليج، في كيان عن اوروبا، في كيان عن امريكا، في كيان عن استراليا، في كيان عن كندا، وهكذا. ولكن الامر شورى بيننا. اللي حضراتكم ده احنا بعد الاجتماع ان شاء الله هناخد منكم يعني هناخد منكم على العام او الخاص، كل واحد هيعبي النموذج ده هيبعته لينا عشان احنا نقدر نعرف برضو ونجمع. يعني هو ده برضو برنامج هيجمع لنا ان شاء الله بمجرد دخول حضراتكم على تعبئة النموذج، هيدينا ان شاء الله في النهاية كم من الاعضاء بيقول شهر 5 وكم بيقول شهر 7، كم بيأيد الكيان الواحد، كم بيأيد اكتر من كيان. فده هيكون شامل. وبعد ان شاء الله حضراتكم ما تقولوا اراءكم هنبدأ ان شاء الله بموضوع التالي من الحلقة ان شاء الله. طيب، بداية بنرحب بالاعلامي الكبير دكتور خالد الدكتور. اهلا وسهلا بيك يا دكتور خالد، اهلا وسهلا بحضرتك. حضرتك نورتنا وشرفتنا ومعاك الميكروفون. اتفضل يا فندم، سلم على السادة الحضور. اهلا يا استاذ جمال، واهلا باصحابنا واصدقائنا. وانا بعتذر، انا تخيلت ان 9 دي بتوقيت القاهره، فانتوا واضح انكم بداتوا 9 بتوقيت السعوديه.
معاكم يا حبيبي ومركز معاكم، واهلا وسهلا بيكم ان شاء الله، ومشارك معاكم، وان شاء الله هتبقى ليله جميله يعني. طيب، على ما الدكتور خالد يبدو ان هو، لانه كان بيكلمني قبل الحلقه وكان بره في الشارع، فممكن ما يكونش عنده نت، ففي دلوقتي مداخله من اختنا الفاضله عميده المصريين بالكويت، ام هند، اتفضلي. مساء الخير. لعلكم جميعا بخير. معلش انا صوتي تعبان شويه لان انا مريضه، فحبيت اشارك. بالنسبه للكيانات اللي حضراتكم بتتكلموا عليها، لو عملوا كيانات في مصر، قلنا مرارا وتكرارا البلاد العربيه ما بترضاش او ما بتستقبلهاش الا اذا، يا ريت يرجعوا الجاليه المصريه. الجاليه المصريه بينبثق منها عده لجان كانت جميله، وده يعتبر كيان رسمي الرسمي يعني. فيا ريت يا ريت ترجع تاني الجالية المصرية، وينبثق منها عدة لجان في كل بلد، ودي حاجة رسمية. يا ريت الوزيرة تقدر تعمل لنا حاجة في الموضوع. أما الكيانات اللي بتتكلموا عليها، أشك إن هما البلاد العربية توافق يعني. فالموضوع ده متروك لسيادة السفيرة نبيلة مكرم، يا ريتها ترد عليا، لأن هي عارفة حضرتك إن مفيش حاجة اسمها كيانات. فأتمنى، أنا برجح إن الجالية المصرية ترجع زي زمان، ترجع زي زمان، والكل يشارك، وفيها فعلا عدة لجان جميلة منبثقة منها، اللي فيها الثقافية وفيها الاجتماعية وفيها التعليمية يعني جميع اللجان، مش قادر أعدلك يعني، ولجنة المرأة واللجنة العمالية، فيها من جميع الفئات وجميع، كانت جميلة جدا وكانت حاجة. اتفضل يا دكتور خالد، دكتور خالد دكم، اتفضل حضرتك. الزملاء الاعزاء، الاستاذ جمال المحترم، شكرا على الاستضافه الجميله وان انا اشارككم اليوم. تعالوا نتفق الاول على يعني نقطه نظام كده، انه احنا النهارده في طريقنا للبحث عن كيان يضم المصريين بالخارج، لازم نتفق على انه الاطر التقليديه ممكن كتير ما تناسبش المصريين بالخارج. بمعنى انه لو فكرنا النهارده في جمعيه اهليه تتبع وزاره التضامن، او فكرنا في نادي، او فكرنا في نقابه، او فكرنا في غيره من الاطر التنظيميه للكيان المصريين بالخارج، لازم نتفق على انه ممكن ما يكونش مناسب ليهم الا اذا كان في اراده سياسيه للدوله المصريه متمثله في الجهات المعنيه، سواء وزاره الهجره هي المنوط بها هذه المواضيع، ومن ثم هي اللي بتخاطب الوزارات المعنيه باعطاء التراخيص. بمعنى ان وزاره الهجره هتخاطب وزاره التضامن ووزاره الخارجيه ومجلس الوزراء نفسه في اعطاء اراده سياسيه لانشاء كيان مختلف. يعني انتوا حضرتك اتفضلتوا، يمكن انا فهمت النهارده لاول مره انه في زميل محترم الاستاذ بخيت عامل او في طريقه لانشاء نقابه، فوق الممتاز، هو ده الصح. ولكن لازم نتفق على انه هذه النقابه لازم تكون لها اطار من اللوائح الداخليه بيها، واطار من التراخيص المنوطه بيها، ان هي تكون مختلفه. بمعنى اذا كان مثلا الجمعيات الاهليه ممنوع عنها التعامل مع الخارج مثلا، لا، احنا النهارده بنتكلم على كيان اساسا في الخارج. اذا كنا بنقول ان النقابات ممنوع عليها انها تستقبل تمويل من الخارج حتى لو من المصريين بشكل او باخر، طب اذا كنا احنا بنتكلم عن اساسا كيان كل الشجره بتاعته في الخارج، ومن ثم يجب ان احنا نكون في اطار تنفيذي او اطار لاخذ كيان، اذا كان جمعيه اهليه او منظمه غير حكوميه او مؤسسه غير حكوميه، مؤسسه اهليه يعني، او نقابه او نادي، ايا كان المسمى، ولكن في اطار الدستور والقانون المنظم، وفي نفس الوقت يكون في اطار للاستثناءات بموافقه مجلس الوزراء لو وصلت ان يكون في موافقه من الحكومه او رئاسه الجمهوريه. ودي يعني المصريين بتعدادهم 10 ل 13 ل 15 مليون نسمه خارج الوطن يستحقوا اهتمام من الدوله، متمثله في وزاره الهجره ومتمثله في الوزارات المعنيه، وتكون المنوط بيها البحث عن هذه الوسائل في الاستثناءات هي وزاره الهجره. طيب، كلام تفصيلي شويه، عاوز اقول ايه، وهستسمحكم ان انا اطول في ده شويه لانه نقطه نظام مهمه، انه نبحث مثلا عن كيان يكون مركزي على مستوى العالم كله، وفي شجره منه على مستوى يعني مثلا كيان على مستوى العالم، ثم
كيان فرعي على مستوى القارات، يعني قاره اوروبا، الخليج، مناطق ايا كانت، مش شرط قارات، يعني الخليج مثلا كمنطقه، اسيا كمنطقه عامه، اوروبا، امريكا وكندا يعتبروا مكان واحد، استراليا، ايا كان. يبقى انت النهارده حاجه على مستوى العالم بينزل منها كيانات فرعيه، والكيانات الفرعيه على مستوى المناطق ينزل منها كيانات على مستوى الدول، والكيان اللي على مستوى الدول ينزل منه كيانات على مستوى المناطق، زي مثلا لو احنا في السعوديه نقول الشرقيه والجنوبيه وغيره وغيره وغيره. طيب، لازم نتفق في البدايه والنهايه على انه ده مجهود اهلي، يعني كل هذه الكيانات بتاخد كل حاجه من الدوله كتراخيص وغيره من الدوله، ولكن الاطار التنفيذي بتاعها من مقرات وشغل وكده بيقوم على تبرعات تتبع رقابه الدوله، رقابه الجهاز المركزي للمحاسبات ورقابه وزاره التضامن او الجهات المعنيه على هذه التبرعات لهذه الكيانات المختلفه، سواء الكيانات الفرعيه او الكيانات الاقليميه او الكيانات اللي على المستوى العام. يبقى احنا بنتكلم في كيان على مستوى العالم، كيان بعد كده جزئي على مستوى المناطق، كيان جزئي على مستوى الدول، كيان جزئي على مستوى المناطق، وكل هذه الشجره بتتبع في الاخر كيان في مجلس اداره ينتخب بطريقه او باخرى. دي كل ده بقى يدخل بقى تحت اشاره شروط العضويه وشروط الانتخاب، دي امور تنفيذيه مفيش اي مشكله فيها. باشمهندس هاني مجاهد المحترم، ردا على سؤال حضرتك، هذه وزاره الهجره هي المسؤوله عن ذلك يا فندم، بالتنسيق مع وزاره الخارجيه. ده دورهم يا فندم، ده دورهم. وامال هي يعني معالي الوزيره عامله مؤتمر ليه؟ اكيد هي عندها رؤيه طبعا لهذا الامر، مش هتعدي عليها طبعا معالي الوزيره انها هتسجل كيان في الوزاره او في مصر بس، معنى انها توثق. وهي بس عايزه تعرف انتوا بتفكروا ازاي، ايه دور ال يعني الكيان، ايه هو خدمات الكيان، ايه الكيان ده عباره عن ايه الخدمات اللي قدمها قبل كده واللي هيقدمها. المفروض ان مفيش كيانات لسه هتنشئ، المفروض ان في كيانات موجوده. اذا احنا بنتكلم على ارض الواقع دلوقتي، المفروض ان هقول لها عندنا كيان وله خدمات 1 2 3 10 وهكذا. يعني اي كيان هتقدم لمعالي الوزير هتقدم بالاوراق التاليه، ان يكون عنده جمعيه تاسيسيه، عنده مجلس اداره مشكل، عنده سابقه اعمال. لازم يكون الكلام ده واضح لكل كيان عايز يتسجل. انا يعني ببين الامر للساده الزملاء، اي كيان هيسجل لحد 15/3/2019 بوزاره الهجره هيكون عباره عن كشف بجمعيه تاسيسيه، هيكون في كشف بمجلس الاداره، هيكون في اعمال وهيكون ايه اللائحه بتاعته، اللي هي بتقول اهداف الكيان ده عباره عن ايه. استاذ جمال، طبعا تصحيح في محله. يسعدني جدا الكلام مع الاستاذ حمدي الغباشي، المسؤول عن نقابه العاملين بالخارج او تاسيسها. بصوا، هو كلامي مش بعيد، لانه كلام بيقول ان هو حتى النقابه دي حاجه ممتازه على فكره. الدوله لو سمحت بنقابه ده انجاز كبير جدا، بس لازما وجهه نظري ان يكون في اراده سياسيه للدوله بانه النقابه تاخد شكل مختلف يتناسب مع العاملين بالخارج. هو دي النقطه اللي انا عاوز اركز فيها. يعني مثلا اي نقابه بيبقى لها مقر في مصر وخلاص، وبتتبع الدوله بقوانين المنظمه للموضوع النقابات، لكن لازم النقابه اللي للعاملين بالخارج يبقى لها اطر ان هو مثلا في الدول المختلفه، في المناطق المختلفه تتبع مثلا السفارات، يبقى لها قانونها الخاص. يعني فاهم ده اللي انا اقصده. ممكن يكون في الاطار العام القانون المنظم للقانون النقابات، لكن في بعض الاستثناءات للعاملين بالخارج، ان هم مثلا يعملوا مقرات خارج مصر تحت رعايه السفارات على حساب الاعضاء وبمباركه السفاره، ومن ثم تساعدها في مباركه الدوله المضيفه. يعني هو ده المقصود. طبعا استاذنا حبيبنا استاذ حمدي الغباشي برحب بيه، وطبعا معلش عشان بس يمكن اول مره اسمع الاسم فمعذره على السهو يعني. شكرا للاعلام الكبير دكتور خالد على المشاركه الجميله وصوتك المتميز دايما وكلماتك الجميله. ولكن توضيح ان نقابه العاملين بالخارج المهندس حمدي الغباشي صاحب فكره نقابه العاملين بالخارج، المهندس، تصحيح بس بعد اذنك، المهندس حمدي الغباشي. وان شاء الله هيكون له مساحه كبيره ان شاء الله من الاجتماع اليوم هيتكلم فيها هو بنفسه ان شاء الله بعد شويه عن النقابه، لان هي طبعا احدى الكيانات اللي موجوده على ارض الواقع مسجله في مصر.
ولكن هو يتكلم بنفسه عنها ان شاء الله. ده توضيح. فيما يخص حضرتك بالنسبة لتوثيق الكيانات بالخارج، وردا على سؤال الأستاذ أنور عصفور، معنى أن معالي وزيرة الهجرة تطلب منا تسجيل وحضور المؤتمر، فطبعا أي كيان هتعتمده معالي الوزيرة أكيد طبعا هتدعمه بالخارج يا فندم. هيكون باتصالها هي كوزارة منوطة بهذا العمل بالتعاون او بالتنسيق مع وزارة الخارجية، اكيد طبعا هتوصي بيها عند يعني عند الجهات السعودية او الكويتية او يعني الدول المعنية اللي بيها الكيان، بداية من القنصليات او السفارة الكائنة في نفس البلد. شكرا لك يا دكتور خالد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم بنساني. بالنسبة للكيان، أنا أؤيد أن نقابة العاملين بالخارج اللي بينشأها المهندس حمد الغباشي بتهيألي تكون أفضل طريق، لأنه هو أخذ صوت كبير جدا وعمل أرضيات كبيرة جدا. أنا طبعا ما فيش بينه وبينه أي علاقة لحد الحين، بس أنا أفضل أن احنا نحاول أن احنا نقننها وتكون يعني بداية أو نواة للكيان، وفي نفس الوقت تكون مراقبة من الدولة، من الشؤون الاجتماعية، من وزارة الخارجية، من أي شيء. المهم إن احنا نكون لينا نقابة على سواء إن احنا في الخارج أو في الداخل. زائد تأييد إن يكون في كل مكان زي صندوق المصريين اللي اتلغى في السعودية، المفروض ان هو يقام من تاني وينشأ، لانه كان بيفيد ناس كتير جدا هنا في السعودية، وتكون تحت رقابة القنصلية المصرية. وده رأيي، والرأي الاول والاخير للاجماع يعني. شكرا للمهندس هاني مجاهد من بريدة القصيم. شكرا على المداخلة الجميلة بتاعتك، وطبعا بنأيد رأيك. ولكن يعني المهندس حمدي هيدخل دلوقتي، ان شاء الله هيتكلم عن النقابة بشكل اوسع، وطبعا احنا هنجمع الآراء كلها ان شاء الله في الاخر، من يدعم الكيان الواحد العالمي، ومن يدعم الكيان المركزي، ومن يدعم عدة الكيانات. وخلينا نكمل الحوار، كل واحد يتفضل. المستشار محمد عبد العليم عنده مداخلة الآن. اتفضل يا مستشار محمد عبد العليم. السلام عليكم، تحياتي الإخوة والحضور. بخصوص إنشاء الكيان، أنا أرحب طبعا بإنشاء كيان يمثل العاملين بالخارج. وطبعا مشكلة الإطار القانوني للكيان دي مشكلة وزارة الهجرة ووزارة الخارجية. هم عندهم شؤون قانونية وعندهم ناس متخصصين، ولكن النواة موجودة، ان في ناس موجودة ومد ايديها ليكم وتساعدكم. موضوع النقابة طبعا بأيده بكل قوة، لان هو العمل الوحيد اللي ظاهر وفي اطار قانوني، واذا كان في اعتراض عليه من اي جهة لابد ان تخاطبنا رسمي ايه اوجه الاعتراض، عشان احنا نرد عليها برضو رسمي ونقول لهم ان احنا نقدر نحل المشكلة دي، وعايزينكم تقفوا جنبنا في المشكلة دي عشان الناس تستفيد. لان معظم العاملين هنا مش موظفين، ومعظمهم مش هيرجع مصر يلاقي وظيفة. فايه الغطاء اللي هنعمله للناس المغتربة اللي هي بتساهم في اقتصاد بلدها طول ما هي بره، ولما بترجع وتعرض لاي ظرف ايه اللي بيحصل؟ بتكون النتيجة صفر. فطبعا موضوع النقابة ده مهم جدا جدا جدا، ومش بنناقشه ككيان يتوافق عليه وما يتوافقش عليه من الدولة المضيفة. مصر لديها القوة يا جماعة، ولديها القدرة كدولة انها تخاطب الدول الموجودة على اراضيها قنصليات وسفارات، لان ده قانون داخلي ولا يخالف انظمة الدولة. اوعى تكونوا مفكرين ان ممنوع الكيانات، لا لا لا. الامم المتحدة بتضمن، مجلس الامن بيضمن، منظمة حقوق الانسان بتضمن، كل الكيانات، ولكن تكون في اطار قانوني وبنظام معروف، وما يكونش فيها تدخل في شؤون الدول المضيفة، وتكون بتحترم قانون الدول المضيفة. طبعا احنا بنحترم قانون الدولة بدليل ان احنا موجودين على ارضها، واحنا ما نقدرش نخالفه، ولو خالفناها نمشي. فطبعا احنا بنلتزم
بقوانين الدولة اللي احنا مقيمين على أرضها في أي دولة في دول العالم. ولكن لما بنشتغل في إطار، نشتغل في إطار لخدمة الناس، سواء الدولة المضيفة أو خدمة بلدنا مصر، لأن لازم يكون وضعنا القانوني واضح وصريح، وما يكونش فيه كم المشاكل اللي موجودة دي، وما يكونش وضعنا سيء جدا للدرجات دي. الجالية المصرية في أماكن كتير يا جماعة ينتهك حقوقها، وعندها مشاكل كتير وبتعاني مشاكل كتير لأن لقلة الممثلين في القنصليات، وجانب المساعدات طبعا ضعيف جدا، وكل واحد له عمله بيلتزم بيه. يقول لك انا بعمل وثائق، انا بصدر ومش عارف ايه، انا بطلع لك بطاقه، ولكن هو بيدور يحل مشكله الناس اللي موجوده. طبعا صعب عليه لان العدد كبير جدا. على سبيل المثال في السعوديه العدد يتجاوز 2 مليون يا جماعه، فلما يكون في 100 واحد بيحلوا حتى مش هيكفي. السفاره ما فيهاش 100 واحد، السفاره فيها 5 6، والقنصليه في جده فيها 5 6، يعني مش هيلحقوا على حاجه. ولكن بفضل الله كجاليات احنا بنحاول نحل وبنحاول نساهم بما لدينا وعلاقاتنا ومجهودنا الشخصي وفهمنا للقانون، وبنحاول نساعد الناس، ولكن ما بنغطيش. وده طبعا بيأثر على الكلام لما الناس بتسمع حلقة بتتذاع يقول لك انتوا حليتوا ايه وعملتوا ايه وايه مساهماتكم والناس ومش الناس. فطبعا عايزين الحاجات دي كلها تبقى واضحة. وطبعا وجود السيدة وزيرة الهجرة موجودة، وسعادة الوزير معالي الوزير وزير القوى العامة، هم دول المختصين بالحتة دي مع سعادة وزير خارجية. وشكرا ليكم جميعا. بحبك يا مصر وخيرك عليا، بعشق ترابك يا أم الدنيا دي. بحبك يا مصر يا مصر، خيرك عليا، بعشق ترابك يا أم الدنيا دي. يا بلد الأصالة والشعب الكريم، يا بلد الشهامة والجيش العظيم، يا بلد الأصالة والشعب الكريم، يا بلد الشهامة والجيش العظيم. بحبك يا مصر يا مصر، خيرك عليا، بعشق ترابك يا أم الدنيا دي. بإخلاص ولادك وخوفهم عليكي، هتعيشي يا مصر وتعالي وبراهن عليكي. بإخلاص ولادك وخوفهم عليكي، هتعيشي يا مصر وتعالي وبراهن عليكي. يا بلد الأصالة والشعب الكريم، يا بلد الشهامة والجيش العظيم. بحبك يا مصر يا مصر، خيرك عليا، بعشق ترابك يا أم الدنيا دي. يا مصر انت بكرة وربك حميكي، مستقبل ولادك أمانة في ايديكي. يا مصر انت بكرة وربك حميكي، مستقبل ولادك أمانة في ايديكي. يا بلد الأصالة والشعب الكريم، يا بلد الشهامة والجيش
بسم الله الرحمن الرحيم. تحياتي استاذ جمال وتحياتي لجميع اعضاء الجروب مع الوزير نبيل مكرم. انا بقترح اخش في موضوع على طول. بقترح ان يكون الكيانات مركزيه، بمعنى لو الباب مفتوح لان اي مجموعه مهما كان عددها تشهر نفسها في وزاره التضامن في مصر وتعمل كيان، هنلاقي عندنا في الاخر على مستوى العالم مش اقل من 300 400 كيان واختلط الحابل بالنابل ومش هيبقى فيه كلمه واحده. احنا محتاجين كيانات مركزيه بتوزيع اقليمي او جغرافي، يعني دول الخليج بصفه عامه لها كيان مركزي، امريكا الشماليه لها كيان مركزي، استراليا لها كيان مركزي، كندا اللي هي التجمعات الكبيره، اوروبا كيان مركزي. كيان مركزي يبقى تحتيه مجموعه من الكيانات الفرعيه او هنسميها الكيانات الرئيسيه. يعني دوله السعوديه هيبقى فيها برضو كيان مركزي جوه دوله السعوديه، تحتيه كيانات فرعيه، المنطقه الشرقيه، المنطقه الغربيه، المنطقه الجنوبيه، المنطقه الشماليه. والكويت هيبقى ليها كيان، البحرين يبقى ليها كيان، يعني هتبقى موزعه كده. ممكن نلحق الاردن مع كيان الخليج، الاردن مع كيان الخليج. طريقه الاشهار والتسجيل هي دي العقبه اللي احنا بنتكلم عليها. احنا محتاجين شروط محدده نتفق عليها. اللي هيسجل نفسه كيان هل هيكون اقامته ساريه مفيش عليه احكام، يتمتع بشرط اللي هي شروط حسن السير والسلوك دي. انا اعتقد، انا رايي انها اساسيه. اي انسان عليه يعني محاذير قانونيه ما ينفعش يترشح مثلا في الكيان لرئاسه الكيان او عضويه مجلس اداره الكيان، وحتى يمكن ما يكونش عضو في الكيان. فده الشكل العام اللي انا بقترحه، وممكن لو هنتكلم في اكتر كده اقول تفاصيل اكتر من كده. شكرا يا استاذ ايمن على مشاركتك الجميله. وده كان رايي انا برضو بعد اذن حضرتك، ان يكون يعني الكيانات تكون اكتر من كيان وتكون كيانات مركزيه، فليتنافس المتنافسون. ايه المانع يعني يكون في اكتر من كيان بس يكون مركزيه، ما يكونش داخل البلد واحده. ولكن الراي شورى لكل الزملاء. احنا في انتظار مشاركات الزملاء. يا ريت ان كل زميل يكون رسالته دقيقتين مش اكتر، وله حق انه يعمل اكتر من مداخله. لو افتكر اي مداخله او اي يعني استفسار او اي اقتراح، يعمل اكتر من مداخله عشان الوقت. يعني اي زميل يعمل الرساله الصوتيه مش اكتر من دقيقتين بعد اذنكم. النهارده معانا صديق غالي وهو الباشمهندس مصطفى احمد محمد السيد، مؤسس صندوق جريل لرعايه المصريين بالرياض، المدير التنفيذي لمؤسسه الشبكه العصريه، وهو رئيس جمعيه ابناء. شرف كبير ليا يا فندم، وبارك الله فيكم كلكم. يا باشمهندس، يا ريت كده تعرف حضرتك كده للساده المشاهدين. اسمي مصطفى احمد محمد السيد، مصري مقيم بالمملكه العربيه السعوديه من مده طويله، من محافظه المنيا، من اول صعيد مصر او شمال صعيد مصر. الحمد لله رب العالمين. من اول ما جيت هنا في الثمانينات حسيت بهموم الغربه، وحسيت طبعا كنا قليلين هنا، وكان في الحمد لله رب العالمين. بدأنا في جمع شملنا كده بصندوق جليل، وبعدين بدأنا بصندوق رعاية المصريين، والحمد لله رب العالمين. بشتغل هنا مدير تنفيذي لمؤسسة الشبكة العصرية، ومكتبي في وسط الرياض من زمان، معروف لدى الكثيرين هنا الحمد لله رب العالمين.
وانا خادم من خدماء الجاليه المصريه هنا وفي اي مكان. يا قمت حضرتك بعدين تقول لي دورك في خدمة المصريين ازاي بيتم؟ الحمد لله رب العالمين. كان طبعا من الانشاء الاول من بدايه الظروف انا محتك بالعماله اللي هنا، لان دي اكتر فئه موجوده في المملكه العربيه السعوديه. احنا طبعا اكبر جاليه موجوده خارج مصر موجوده في المملكه العربيه السعوديه. موجود هنا الحمد لله رب العالمين وسط المجتمع بتاعي معروف شويه، فبنحاول الحمد لله رب العالمين نتجمع مع اي حد عنده اي مشكله ولا حاجه. بدات هنا من صندوق جرير، جمعت الاخوه على قد ما اعرف الزملاء في العمل وكده، وقلنا لهم عايزين نتجمع مع بعض، لان اي عمل جماعي بيبقى اي حاجه بتكون عليه. الحمد لله جمعنا شويه وبقينا نجتمع اكتر من اعداد كثيره، كنا بنوصل ل 50 60 واحد، وبدانا كنا عايزين مظاهره تريحنا هنا في المملكه العربيه السعوديه، وربنا يسر باخوه افاضل كان الدكتور مناع القبطان والدكتور محمد الراوي، وخدوا موافقه على صندوق رعايه المصريين وليه حساب باسمه في البنك. والحمد لله رب العالمين بدانا ننشره، يعني ازاي بنوصل وبنخدم الناس، بننشر الصندوق، بننشر اللي فيه رعايه لاي حد مثلا مريض ما عندوش القدره انه تكلفه علاجه، ان اسره الراعي بتاعها تعرض لظروف في العمل في ترك العمل، او ظروف بعد عن البلاد او سجن او الحاجات اللي احنا عايزينها، الظروف الطارئه اللي بتمر على اي مجتمع موجود، اذا كان مجتمع المصري في بره او في البلد نفسها او في الموطن، دي ظروف بتمر على اي شخص. فبنتجمع الحمد لله رب العالمين من معرفتنا بالاخوه ومعرفه الاخوه بينا في حل مشكلته بقدر الامكان الحمد لله رب العالمين. الحقيقه مسكت النقطه الجميله اللي انا مسكت لجنه الاستثمار في صندوق رعايه المصريين لمده 10 سنين. بعت رسائل لجميع محافظين مصر من السلوم لشمال وجنوب سيناء لاسوان، وقلت لهم ايه اللي موجود عندكم نعرضه على الاخوه هنا، كان اخوه مصريين او غير مصريين، للاستثمار في مصر. الحقيقه جاتني نتائج ايجابيه جدا جدا. انا كتبت الخطابات دي من مكتبي، وعملت كفر ليت كده لسعاده السفير ساعتها، وتعاون مع سعاده السفير، وبعت الخطابات دي اكثر من 150 خطاب لوزاره الخارجيه، ومن وزاره الخارجيه بداوا يبعتوها للمحافظين وجميع رؤساء المدن الجديده كاكتوبر والعبور والشيخ زايد والشروق. وبالصدفه السعيده جه زارنا ساعتها وزير الاسكان، وقلنا له ان احنا بننزل زي الغرب ومش عارفين حاجه وعايزين نستثمر. منحنا اكتر من 90 قطعه ارض و150 شقه، والتعاقد عليها بيكون مع وزاره الاسكان نفسها بدون دخول سمسار وبدون دخول اي حد. الحقيقه ناس كتير استفادت وبتدعي لي للان لانهم ما صرفوش اي حاجه، وراحوا تعاقدوا على طول مع وزاره الاسكان، كان وكيل وزاره الدكتور احمد حسن ساعتها، والحمد لله ناس استفادت كتيره وما كانش فيه اي مشاكل في الموضوع ده. برضه نزلت لوزاره الصناعه وجبت بعض الورش وبعض دراسات الجدوى اللي ممكن اي مصري متوسط بلاش الكبار يقدر يمشي بيها. وعندي في مكتبي هنا احنا كنا موجودين مع مجموعه النهارده الحمد لله رب العالمين بنتدارس بعض المشاكل وكده، وعندي اجتماع بالليل للجنه الرعايه الانسانيه، وحقيقه كلام ذو شجون وكلام كتير قوي موثور بجزء منه كبير على صفحتي في الفيسبوك. مش عايز اطول على برنامج حضرتك، ولكن الكلام كتير وليه شجون، لان مجهود اكتر من 35 سنه الحمد لله رب العالمين مش هتسيعوا وقت البرنامج. هل حضرتك المستفيد من صندوق الرعايه لخدمه المصريين لازم يكون مشترك في الصندوق ولا مش مهم؟ لا، الرعايه الاصليه الرعايه الحقيقيه انه مش مهم يكون موجود مشترك، لان المشتركين بيكونوا قليلين، ولو ان رسومه بسيطه جدا. الرسوم كانت بتاعته 100 ريال في السنه، يعني يوم لعامل واحد او اقل من يوم، اجره اقل من يوم لعامل واحد في السنه بيشترك في صندوق رعايه المصريين. وتدرسنا الموضوع ده، والسؤال بتاع حضرتك جيد جدا. وتدرسنا الموضوع ده وقلنا لازم الرعايه تكون لغير قادر،
يعني في ناس ما تكونش عرفت اللي بالصندوق ويحصل لها ظروف ما نقدرش نقول له انت ليه مشترك، بس بنعرفه. وخاصه دول كانوا بيجيبوا لنا مشتركين كتار، لما المشترك اللي ما يعرفش ده ويجي ويلاقي في صندوق وقف جنبه وفي صندوق اعانه، كانت الحكايه دي اكبر دعايه للصندوق. الحمد لله رب العالمين. ايه هي حضرتك المشاكل والمعاناه اللي بتقابل المصريين المغتربين في المملكه العربيه السعوديه؟ والله المشاكل كتيره ومزدوجه الحقيقه. الحمد لله رب العالمين. احنا طبعا زي ما قلت لسعادتك ان احنا اكبر جاليه، ولكن الحمد لله رب العالمين احنا اقل الجنسيات اللي موجوده هنا مشاكل. احنا الحمد لله رب العالمين اقصى مشكله اللي عندنا العامل مع الكفيل اللي هو بنود العقد. المشاكل العاديه دي كاني بعت بيت وكتبت عقد بيع وحاجه وفي غلط في الكتابه، لكن الحمد لله رب العالمين احنا اقل جاليه هنا في مشاكلها. واكبر مشكله لاي مصري ان هو اختلافه مع الكفيل في بنود العمل، في بنود الشغل، في زياده راتب، في ميعاد للسفر مش متوافق مع ظروف المؤسسه. فكلها ظروف انا تدخلت مع يعني يعتبر جميع المستشارين العماليين، وزرنا ناس في مكاتبها وزرنا شركات سعوديه كتيره ومؤسسات. كل الامور بتكون بسيطه جدا الحمد لله رب العالمين. ما فيش المشاكل الكبيره بقى اللي بنشوفها من بعض الجنسيات الثانيه، تهريب مخدرات ولا قتل ولا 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 لا. الحمد لله رب العالمين احنا احسن جاليه موجوده هنا واقرب جاليه للمملكه العربيه السعوديه. احنا جناحين الامه الحمد لله رب العالمين. حضرتك لازم احنا اقل مشاكل الحمد لله. حضرتك لازم يكون في ترابط بين المصري المغترب والوطن الام الاصل، فكيف يتم ذلك؟ انت زي ما بنقول باللغه العاميه بتاعتنا معالي الدكتور دوست على الجرح او ده مربط الحصان. الحقيقه في البدايه احنا كنا بنحلم بوزاره تهتم بشؤون المصريين في الخارج كلهم. نعم. كل اللي مصري خارج مصر اهتمينا، والحمد لله رب العالمين من السنه اللي فاتت الحكومه استجابت وعملت وزاره الهجره. ولكن الحقيقه عندنا معرفش اسميها ايه، عندنا شيء غريب كده ان احنا لما نشوف كيان مش شغال بنهدم الكيان ما بنغيرش. يعني عندنا سوء اداره. المشاكل الخارجين اللي هم بره مصر عايزين رباط يربطهم بمصر. احنا بنحاول نربط اللي احنا متواجدين في بلدهم اذا كان في اوروبا ولا في السعوديه ولا في اي مكان تاني، بنحاول نربط السعوديين بمصر. فلما يكون الحبل معانا احنا مقطوع فازاي نربط غيرنا؟ فقد الشيء لا يعطيه. بس ما زالت وزاره الهجره موجوده يا باشمهندس. عندنا برضو بنحاول نعلي الاستثمار ونزود المستثمرين وكده. عندنا بعض القوانين اللي ما زالت عقيمه. عندنا قانون الاستثمار ما يعني في كتير هنا لما بجتمع معاهم من الاخوه الخليجيين او السعوديين بيقولوا لي ما فيش قانون واضح. يعني السودان جنبنا اهي وجيراننا قانونها واضح، المغرب قانونها واضح في الاستثمار. فعندنا شويه سلبيات بسيطه كده. يا رب ان شاء الله في الايام اللي جايه دي بعد ما ظهرت دلوقتي الرقابه الاداريه وظهر بعض القضاء على بعض الفساد في الوزارات وفي الاماكن الثانيه، الحمد لله يا رب يكون لنا شأن ويكون لنا نصيب ان بعض الحاجات دي يتم تحسينها في المستقبل القريب باذن الله. ما هو المطلوب من الدوله المصريه بالنسبه لرعاياها المصريين في الخارج؟ زي ما قلت لحضرتك مطلوب وزاره تهتم بالمصريين في الخارج. احنا طبعا مصدر جميل للعمله الصعبه، وخاصه المملكه العربيه السعوديه. انا هقول لحضرتك ليه خاصه المملكه وخاصه مثلا اللي موجودين في الخليج او موجودين في الدول العربيه بيكون مسافر لوحده، بيكون عيلته كلها موجوده هناك وبيضطر يدفع لهم شهريا على الاكثر يبعت لهم فلوس بالعمله الصعبه. اما بعض اللي موجودين في بعض الدول الاخرى بيكون منفصل بعيلته او باسرته او بحاجه كده، فبيكون طلبته خلال الاجازه السنويه او اذا كان بيقعد سنتين ثلاثه او اكثر بره. اما اللي موجودين في دول عربيه وخاصه السعوديه واحنا اكبر جاليه موجوده، فاحنا يوميا في تحويلات بالمليارات مش عايز اقول لحضرتك، فاحنا لازم يكون في اهتمام. السؤال بتاع حضرتك ايه المطلوب من الدوله؟ مطلوب وزاره جيده تهتم وتعرف قيمه المصري خارج بلده وتقدره. وعلينا مطالب كتيره بنطلبها لينا وللنازلين. احنا بنتبهدل لو نزلنا عن طريق البر بعربيه او بحاجه لمصر
السعوديين نفسهم بيشتكوا، احنا بنبقى في صالات مكيفه في جانب السعودي، بنروح هناك بننتقل للجانب المصري في حاجه يعني لا توصف. برضو اجراءات التخليص هناك بتبقى فيها صعوبه شويه، وبيبقى فيها قله احترام للزائر سواء من ابن البلد المواطن او من غيره. عايزين حاجات كتير، عايزين قانون الاستثمار ده، عايزين احنا يتبص لنا بعين نقفه. يا سعاده الدكتور لما قالوا في مصريين في اراضي للمصريين بالخارج، ادوا المصري اللي موجود في مصر المتر ب 1000 جنيه وادوه لنا احنا ب 6000 دولار. يعني حاجه من اغرب ما يمكن. انا ما نزعتش مني مصريتي وانا خارج على الحدود، انا برضو مصري، مهمتي مصريه. واحنا زمان وهكرر لحضرتك تاني اللي موجودين في الدول العربيه مجالهم وسبيلهم لمصر وعودتهم لمصر، احنا معامله مؤقته هنا، احنا مش مستوطنين. احنا مهما قعدنا 10 سنين 20 سنه 30 سنه مرجوعنا لمصر، عايزين نعمل اي استثمارات في مصر، عايزين قانون الاستثمار ان احنا لو انا يعني ابقى متساوي بالمصري اللي موجود في مصر. في حاجات كتيره مطلوبه تاني غير قانون الاستثمار، وغير انه يهتموا بينا ويعرفوا قيمتنا ويقدرونا شويه. سعاده الدكتور احنا طلبنا كتير ان الواحد حتى يقدر ينزل بعربيته ويستخدمها شويه. الاجراءات كتيره، المصروفات كتيره، الرسوم كتيره. طلبنا مره ان واحد ينزل بعربيه بتاعته يسيبها في مصر لما ينزل اجازه. طبعا كل ده قد اسمعت لو ناديت حيا ولكن لا حياه لمن تنادي. مش عارفين نخاطب مين، ملناش وزاره، ملناش واحد في مجلس الشعب يتكلم باسمنا. عملوا لنا ناس، واديك شايف المجلس اللي عندنا شكله ايه. في 8 نواب عن المصريين بالخارج وتلنا مشاكلنا. نعم يا فندم. في 8 نواب عن المصريين بالخارج يا باشمهندس. انا دينا مصريين بالخارج، وانا محتك بالسفاره ومحتك بالرسميه، فما بالك بعامل في مزرعه وما اعرفش اساميهم. نعم. وما سمعناش صوتنا في اي اجتماع، ما سمعناش واحد بيجيب سيرتنا في اي اجتماع لمجلس الشعب. نعم. دول كانوا نواب وما زالوا انهم موجودين، بس اخذونا مطيه ولا اخذونا معديه كده انهم يوصلوا لمجلس الشعب فقط، وبعد ما دخلوا من الباب ما بيجيبوش سيرتنا. ما فيش اي حد تواصل معانا، ما فيش حد زارنا، ما فيش حد كلمنا واحنا موجودين في الوطن عشان يشوف ايه مشاكلنا. دي اسامي زي الاعضاء عن المحافظات، وبعض المحافظات مش هقول كلهم، وبعض الاعضاء ما لهمش فايده. وانا اتناقشت مع اخوه كتير منهم وبقول له ايه فايدتك، ايه اللي انت عملته لبلدك، ايه اللي عملته لقريتك. عملته كتير الحقيقه. بيحط راسه في الارض وبيقول يعني دي امكانيات ودي ودي، واحنا عندنا الحمد لله رب العالمين امكانيات الدوله كبيره جدا، والدوله بتعمل كباري وبتعمل طرق. احنا اتفتح عندنا طريق للجنوب عامله الجيش بسم الله ما شاء الله. انا كنت بسافر، انا بيني وبين القاهره 200 كيلو، كنت باخدها في 5-6 ساعات، دلوقتي ساعتين واقل من ساعتين باخدها البلدي. احنا عندنا الحمد لله يا رب العالمين حاجات كويسه كتير. بتتفتح كباري، اتعمل كوبري بيربط طريق هيتعمل من راس غارب على البحر الاحمر لحد السلوم على البحر الابيض، هيتربط من وسط الجبل كده، هيمشي من السلوم للواحات البحريه. انا كان معايا اخ فاضل دكتور في جامعه القاهره امبارح من الواحات البحريه، وبيقول المرحله الثانيه انتهت اللي هي من راس غارب لحد الواحات البحريه. كنت بتكلم معاه فيه، جاي يزورنا هنا في مهرجان الجنايريه. فالحمد لله باقي بس المرحله الثالثه اللي هي من الواحات البحريه لحد السلوم، وهي اللي يطلع من السلوم بري يوصل البحر الاحمر عن طريق راس غارب، وهيمر بمحافظه المنيا ومنطقه اسمها الشيخ فضل. دي فتحت مجال كبير كبير جدا للاراضي، وناس استثمرت هناك، وناس عملت مزارع. والحقيقه في ناس كتيره من اللي عايشين في المنطقه دي استفادوا استفاده عاليه جدا. فاحنا بنفتح كباري وبنفتح مشاريع. الطريق طريق دولي من حلوان ومن الصف ماشي دلوقتي اتفتح لحد اسيوط والقرب سوهاج. الحقيقه 4 حارات في كل جنب، طريق دولي جميل رائع، ما فيهش اي مشاكل ولا اي حاجه، وقلل كتير من الحوادث. الطريق الزراعي كان عندنا بيحصل يوميا 10-15 حادثه، الحمد لله رب العالمين. في حاجات كتيره بتتفتح في بلدنا وما بيذكروش عليها ولا حد بيتطلع عليها، زي ما بلدنا مليانه
بالاثار ومليانه. احنا عندنا تلت اثار العالم، عندنا النيل، عندنا اكثر من 2000 كيلو شواطئ. الحمد لله رب العالمين. مصر مليانه خيارات كثيره. ايوه بس كده، ربنا لازم يكون كده يرزقنا والتفاؤل. استغلها. الحمد لله الحمد لله. كلمه من حضرتك اخيره للساده المشاهدين اللي بيتفرجوا علينا دلوقتي، تحب تقول لهم ايه؟ مشاهدينا طبعا هيكونوا كلهم رومانيين، وبعد كده الحمد لله طبعا انا بحييهم. والله انا حبيت رومانيا من تواجد حضرتك فيها، وكون ان في برنامج يتذاع على القناه الرومانيه للفراعنه ويظهر قيمه مصر ويظهر اثار مصر ويظهر رجاله مصر ويظهر ناس مصر. احنا قيمه بشريه كبيره جدا الحمد لله رب العالمين. فبوجه الشكر ليهم، شكر جزيل ليهم، للبرنامج الاعداد ولسعادتك، وطبعا شكر الوفير لك يشار حلمي. طبعا ده انا بوجه له شكر الجميل. انا عامل زي شوبير بقى وانظم الورق اللي قدامي. انا بوجه تحياتي للدكتور يشار حلمي، وبشكره جدا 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 انه يقوم بالفكره دي. انا بتمنى اعملها كمان واكررها، حتى لو ما قدرش بمجهودي الشخصي الضعيف جدا. عايز اكرر التجربه الجميله بتاع الدكتور يشار دي، ونعملها وننفذها في عده دول. انتم مناره جميله جدا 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 في اوروبا، مناره رائعه. ربنا يبارك فيكم ويزيدكم ان شاء الله علما ورقي ونهضه. وأوجه تحياتي للشعب المصري. وانا معلش كلمه بسيطه، مستوى الرقي في الشعب انه بيقوم بمظاهراته ايام العطله بس وما فيش اي حاجه، ويا سلام انه رافع بس علم رومانيا. فدي حاجه جميله جدا. احنا هنا لما سمعنا عن الرقي حتى في المظاهرات، حتى في الاعتراض، رقي في الاعتراض ده يدل وينم على رقي الشعب. فأنا حبيت الشعب الروماني من خلال كلماتك عنه، ومن خلال ظهورك ليه وبروزك ليه، ومن خلال تواجدك هناك سعادة الدكتور. واحنا كمان بنشكر حضرتك. تشرفت أنا شخصيا وتشرف برنامج الفراعنة بوجود حضرتك معنا. شكر وتقديري للباشمهندس مصطفى أحمد محمد السيد، عمدة المصريين وحامل الريحان ومؤسس صندوق جرير رعاية الجالية المصرية بالرياض. شاكرين يا باشمهندس، في امان الله. ربنا يحفظك سعاده الدكتور. شكرا يا فندم، في امان الله. مع السلامه. مع السلامه. مع السلامه.